الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة عن علاج السعال، الكحة. طبعا بمناسبة ان احنا في فصل الشتاء وفي شهر أمشير، يوم برد ويوم حر، ويوم في الصبح برد وفي الظهر حر. الجو مش مستقر، فمعظم الناس اللي عندهم المناعة ضعيفة بيصابوا بالكحة. السعال أو الكحة تنقسم نوعين: يا إما بتكون الكحة جافة أو الكحة مصاحبة لوجود بلغم. أول حاجة الكحة الجافة. الكحة الجافة دي بتكون في الجزء العلوي من الجهاز التنفسي، وتسبب احتقان في الزور وصعوبة في البلع، وبتزيد بالليل، يعني بتزيد قبل النوم. دي الكحة الجافة. طب في تركيبة لعلاجها من الأعشاب الطبيعية. هنجيب تركيبة من ملعقة عسل أسود ونص كوباية مية دافية، ونضيف عليهم نص ليمونة، ونشرب كوب مرتين يوميا لمدة 3 أيام. هتروح الكحة جافة نهائيا، ويتم القضاء عليها بهذه التركيبة. يبقى تركيبة بسيطة خالص: ملعقة عسل أسود في نص كوباية مية دافية ونص ليمونة، أشربها الصبح وأشربها بالليل، يتم القضاء على الكحة الجافة نهائيا. بالنسبة للنوع الثاني اللي هي الكحة المصاحبة لوجود بلغم، دي بتبقى في الجزء الأسفل، في يعني ناحية الرئتين كده تحت القصبة الهوائية، وبتبقى فيها خشخشة في الصدر كده، دليل على وجود البلغم. طب نعالجها ازاي بقى؟ بجيب ربع ملعقة ينسون، واضيف عليها ربع ملعقة زنجبيل، واضيف عليهم كوباية مية مغلية، واضيف عليهم نص ليمونة، واغطي الكوباية لمدة 5 دقايق، واحليهم بعسل النحل، واشرب كوب مرتين يوميا، مرة صباحا ومرة مساء. اليانسون مع الزنجبيل مع الليمون يساعد على التخلص من البلغم اللي موجود في الصدر، وهيدوب وهيخرج عن طريق البراز، يعني هيمنع الكحة برضو لو صاحبها سعال عشان يطلع البلغم. البلغم مش هيحتاج للسعال عشان يطلع، لا هيدوب وينزل في البراز. في برضو نبات تاني بيستخدم في علاج الكحة المصاحبة للبلغم، نبات الخلنجان. ده من عائلة الزنجبيل برضو، يستخدم يعني هو أقوى من الزنجبيل شوية، لذلك يستخدم في علاج الربو وإذابة البلغم الموجود في الصدر. هيتعمل بطريقة عادية خالص: نص ملعقة من الخلنجان، ونضيف عليها كوباية مية مغلية ونص ليمونة، ونحليها بعسل النحل، ونشربها كوب مرتين يوميا. لو في بلغم الواحد حس ان هو موجود في الحلق ومش يعني ما بيطلعش بسهولة، ممكن نستخدم زيت الزنجبيل. زيت الزنجبيل بيساعد في التخلص من البلغم اللي هو موجود في الحلق والرئتين، فبيستخدم في علاج الانفلونزا والربو وحساسية الصدر والالتهاب المزمن للشعب الهوائية. دي كانت لمحة بسيطة عن الأعشاب اللي بتستخدم في علاج الكحة الجافة والكحة المصاحبة لبلغم. برضو في طريقة لاستخدام زيت الزنجبيل بقى، مش الزنجبيل نفسه، زيت الزنجبيل. زيت الزنجبيل بستخدمه لو في مخاط موجود عندي بيدوب البلغم، ان انا بضيف 5 نقط من زيت الزنجبيل على كوباية ينسون محلاية بعسل النحل النقي، واشربها مرتين يوميا. ده زيت الزنجبيل ممتاز جدا في اذابة البلغم. برضو في طريقة تاني، ان انا بضيف ملعقة من زيت الزنجبيل على كوب ماء مغلي، ويتم استنشاق البخار. ويتم استنشاق البخار هتفتح معايا الجيوب الأنفية، وهيذوب البلغم من الرئتين، ويذوب البلغم ويتم إخراجه عن طريق البراز. دي كانت لمحة بسيطة
عن الأعشاب اللي بتستخدم في علاج السعال بنوعيه، السعال الجاف والسعال المصاحب للبلغم بالأعشاب الطبيعية. إن شاء الله بإذن الله شفانا الله وإياكم وعافانا وإياكم من نزلات البرد ومشاكلها. ونوصيكم برضو بتقوية المناعة، برضو أهم حاجة تقوية المناعة عشان ما نوصلش للدرجة دي. دي مجموعة الأعشاب كلها متاحة إن شاء الله. يكون الفيديو عجب حضراتكم. لا تنسوا اللايك والشير والاشتراك في القناة، وأوصيكم بالشير لنشر العلم، عسى أن يستفيد به أحد غيركم فتكونوا قد نشرتم علما ينتفع به. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله في ميزان حسناتكم. شكرا جزيلا لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.